السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وصحيحين يا ربي. نبدا الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات؟ كي راهم؟ ما عز عليكم، وان شاء الله يكونوا كامل بخير. اليوم حنايا كي نشوفوا الحال مسمش نغتنموا الفرصة ونغسلوا القش. اليوم كان الحال مسمش، قلت نمشي نغسل القش. الماشينه على بالي بلي مسكينه راها تعاني وراها خاصها تغسله. ان شاء الله يعني غير نشوف كاش نهار هكا عمران خلاني نخدم، اي راح ندير لها نهارها حتى هي. راني كل مرة كي هكا شوفوا راها في ال 4 mois و les gaz ما راحولهش كامل، ماشي كيما عمران، كيما راسيم يعني 3 شهور c'est bon. هو لا، الطبيبة قالت لي حتى كي يفوت 6 شهور كي يبدا ياكل عادة تريقل يعني الكرش تاعه. الله المستعان، هذا هو ما نقول. كي نلقى هكا الفرصة نقي حالتي كيما الاخر، راني كيما قال الانسان الله غالب عليه. الحمد لله، يعني نقي الحاجة اللي تبان، نغسل ميعناتي، المهم الحاجة اللي نطيب فيها نقية، ننفض فراشي، نبدل فراشي. الحاجات الاخرين معليش ما عندهم حتى يعني ماشي ما عندهم حتى اهمية، ما ماشي يعني تخلي ولدك يبكي ولا بنتك تبكي باش تمشي تنقي هذيك الحاجة. كيما لهنايا طوالات هذا لهنايا كانت الضربة هذيك السمانه اللي طاحت فيها النو، سمانه وهي طيح عندنا النو، ولا فايت سمانه وهي طيح عندنا النو. دار l'humidité، الله غالب ما عندي ما ندير له، ما نخليش ولدي يبكي. وانا يا ربي كي نوض ننفض هذاك فراشي، نفض فراش ولدي، نمشي نجري نغسل هذوك الماعن وهذوك، يعني هاد الصوالح نديرهم يعني ماشي غير في ساعة ولا نهار complet، وانا نجري غير باش ندير غير هاد الصوالح، طيب فطوري، نغسل الماعين، نجمع الرضعه، يعني نهار complet وحنا غير مجمعين، تقريبا نهار complet وحنا غير مجمعين. هذه هي، كي نتلاقى هكا فرصة ولا نمشي ندير كثرة. كي نغسل له تاني قشه بيدي، سما كي تغسلي القش بيدك رايحة تدي الوقت، تعاودي تطلعيه، تعاودوا لي تجبديه شوية نادي ديريه فوق الشوفاج. المهم سما غير مع قشه ومع الماكلة ومع الاخر يدي وقت، يدي وقت. الا هنايا هذاك النهار كي شفته رقد وشته ما يعني كي حطيته رضعته نقيته كان غاية. هي قلت اليوم نهار تاع الطواليت، اليوم نهار تاع الطواليت تاع ال salle de bain تاع الدوش. Mais ال produit ما قدنيش، سمعنا نعاود نولي ان شاء الله ندير نهار واحد اخر، وهذوك السفوريه هذوك ال faïence كامل نعاود نرشه ونقي عليه يعني بشوية بشوية. والحمد لله جا عندي الزوج يعني متفهم، ماشي من هادوك تاني هادوك. كاين واحد الازواج الله يستر ويحفظ، يوقف لك على الشعرة. وحده نعرفها قالت لي راجلي يوقف لي على الشعرة، على كل شيء، على كل شيء. قالت لي كاس ما يبغيش، كاس ما يبغيش هكا موسخ فوق ال potager. كنقول لها يغسل، ياك راه داي la retraite وقاعد تما معاك. هو يعني يخدم كما قالت هي يخدم taxieur، بصح كي يبغي كي يجي يلقى هكا الحاجة مسخه ولا يبقى ينقرش. قلت لها انا كي يكون مريضه راني مريضه، سبحان الله الانسان ما يمرضش، هو لو كان يمرض ما يريحش. المهم البنات هادو الاخرين في الدوش في الطواليت ندير لهم هاد ال produit تاع نظاف ولماع، هذا هو الاسم تاعه، نظاف ولماع. ندير فيه كامل هادوك الاطراف ونحكهم يعني عادي. لهنايا تاني عند لافابو عندي هذيك الجهة بزاف دير لي هذيك السفوريه، دير لي هذيك يعني السفوريه ودير لي الكحال. لهنايا تاني عندي لهنايا في الدوش، راكم شايفين الدوش لافابور، دير السفوريه. هادي شحال في الحق ما حكيتهمش، ما نكذبش على روحي. المهم حكيت من هذاك ال produit كان باقي لي كما قلت لكم غير شوية، قلت للزوج زيد جيب لي، دوك نهار نعاود لي يجيب لي نعاود نولي كامل نفوت عليهم فشفش عليهم نقيهم. وهذه هي يعني الانسان المهم الحالة نقية وما كاش الريحة خانزه وصاي. هادوك حاجات تاع السفوريه ولا تاع الاخر، الانسان كي يكون فاضي ينقيهم. هذه هي المهم. كيما انا درك عندي الكوزينة هذيك الارض في الساعة دير هذوك البراكع، وبصح البراكع ما ينقلعوش. نهار اللي يكون قاده ونهار اللي يكون عندي الوقت وولدي يخليني راني ندير ال produit، نهار اللي ما يخلينيش راني نقي الحالة، نضرب لها جفاف ولا نسيقها ولا. ومعليش شوفوا لهنايا كيما وراني ورا هذيك ال sachet تما هذيك، شتيوها البرقعه كيفاش دايرة. يعني الله المستعان. في الحق كما قالت لي وحده، قالت لي من قلت لكم بلي السقف تاع الكوزينة شوفوا كيفاش داير، قالت لي ديري ال PVC، PVC normalement. قالت لي ديري PVC، قالت لي اذا دار دارك هي c'est vrai دار داري، بصح ما ناش باغيين نخدمو هنايا، ما ناش باغيين نخدمو لهنا لتحت parce que للداخل. وتكون ان شاء الله خير نفضى ان شاء الله وتكون حالتي يعني مسقده وكاع ندير لكم جولة في داري. قلت لكم ربي يرزقنا ان شاء الله ونبني الفوقه. يعني اللي ما يعرفوش داري، انا عندي الداخل عندي غير chambre وكوزينه و salle de bain، هذا مكان. برا عندي صحة كراج وعندي chambre واحدة اخرى. سما وليداتي درك راهم يرقدوا معايا منا وهكا، ربي يرزقنا نبنو الفوقه عليها. زوج قال لي c'est bon ما نزيدش كامل نخسر لهنايا لو كان يا لو كان شكاره ciment. المهم لهنا البنات تاني من كنت مبلعه الحالة والنوقع، شوفوا كيش دارت لي l'humidité هاد الجهة وين الاخر تاع عمران، وين الناموسيه تاع عمران، شفتوا كيفاش دارت لي l'humidité. الحمد لله اللي بنت لنا peinture satinée، غير بسربيتها هكا منفخه ومسحتها. والفوقه ما قديتش نوصل parce que خاصني ندير السلم ويشدوا بيا. وراكم شايفين الازواج الجزائريين، تقولي لهم بلي خدموا لي هذيك الخدمة، واه دوك نخدموا لك، دوك نخدموا لك، واه دوك ندي، واه نصبر عندي ديك الحاجة. شوفوا عندي تما الفوقه ما قدرتش كامل نلحقها. جات عندي ميمتي، وكما نعرفوا ميمتي كي تشوف الحاجة ما تبغيش كامل تسمع فيها. قالت لي هذاك l'humidité يضركم ودوك تخسر لك ال peinture. مالا جابت ال frottoir وسربيتها منفخه وغير دارت غير كم هكا، يعني هي ما قدرتش تلحق الفوقه كامل. انا déjà داك النهار ما خلانيش عمران، قلت لها صبري نجيب السلوم نطلع فيه وانتي شديني وانا نمسح parce que انا طويلة. هي ما خلاهاش قلبها، غير دوك نمشي ودوك نصبروا دوك نسكته ولا ما سكتليش. هي مشات لروحها جابت، قالت لي معليش نمسح لك غير هذا اللي بان والاخر حتى نهار واحد اخر ومسحيه، ولا دوك نجي انايا وكون عمران ربي هادية نمسحو. راكو شايفين الام الجزائرية كيفاش قلبها داير، وما تخليش بنتها. المهم تاني لهنايا كنت خرجت هذاك الفراش تاع راسي، يا شوية مسكين راه يرقد في الارض. هي في الحق زعما خدمت له، commandé ت له banc، mais النجار خدمة ومازال ما بنت، راه رانا عادة قاعدين نستناو. هيا مسكين راه يرقد في الارض. هي هذيك كي نشوف الحالة سمجت نخرج له فراشه هي يسمش شوية ويشم الريحة تاع الهواء، تكون الحالة غير ناديه وزيد l'humidité. ايام ما لا خرجته شوية ينشف برا. لهنا ضربت هكا جفاف. راه عندي هذاك ال grésil نتاع امير ال orange، ريحته ما شاء الله. شوفوا كان عندي صحة هذا تاع طوب، هذا تاع طوب مليح، اغلبية مليح في ال toilette، toilette مليح. بصح في هذا اللي شريته تاع حد الخطرة تاع امير في ال orange ريحته ما شاء الله. درتها البارح سيقت به، كانت هذيك كملت ديك القرعة شفتوها غير كيش درت لها. جاب لي هذاك، جاب لي امير. شوفوا درت غير هكا شوية شوية، انا القرعة نتقبها ونفرغ غير شوية شوية هكا. من بعد ضربت هذاك غير جفاف، درت غير شغل كي جففت وليت نفخت غير جفاف وضربت. يا البنات هذيك الريحة قعدت طول النهار وهي ديك الريحة تضرب في الدار، même ال toilette. ال toilette شوفوا دخلنا لها، غدوه الصباح كي دخلنا لها يعني même قاعدة ديك الريحة، ريحه الصانيبو تاع امين. بالنسبة لفطورنا، فطورنا كان حاجة خفيفة، درت لهنايا المقارون بالدجاج، la sauce اللي راني خدمتها في قناتي تاع الوصفات هذيك لقيتها رحمه. شوفوا البنه، ما ديري لا جامبو لا والو، ديريها هي تطلق لك البنه روعه، خير ما ديري هذيك الطوماطيش ترابيها ولا ديري هذيك الطماطم مصبره. هذه كيما هكا تزيديها في الماكلة تاعك تولي ما شاء الله. افطرنا و direction. الجهة واحدة اخرى. قلت لكم باللي هذاك النهار ما شاء الله عليه خلاني نخدم. مشيت لل chambre اللي من هيها، كنت قلعت لها ال tapis parce que خفتها مع هذوك الايامات، قلت لكم فايت سمانه ولا 10 ايام وهي شتا غير طيح، خفت على ال tapis قلت دير لي تندالي ودير لي l'humidité، رفدتها. ايام مالا لهنايا جيت ضربت هذيك، هي في الحق الحالة نقية، ما كاين غبرة، ما كاين حتى حاجة، برك غير عند الدخلة تاع الباب راكو شايفين، يعني يدخلوا كيما هكا رجليهم برقعين برقعوا لي الحالة. ايا غير ضربت لها غير جفف. وشوفوا لهنايا البنات هذوك الفواصل نتاع ال draps de sol، هاد الخطرة قلت له ديرهم لي بن هذيك السيماكول اللي تجي رمادية. شوفوا كيفاش جات، ولا ما ديرليش بالبيضه parce que دار لي في الكراج البيضة راني souffri بها كارثة هكا، يعني ما كاع ما تشوفي لا كحوليه لا حتى حاجة، يعني ما تشوفي حتى حاجة. المهم لهنا البنات جبت هاد الوريدات نتاعي، كنت مساكن غير خليتهم من هيها وجبتهم لهنايا قدام الباب. تاني كنت من هيها غسلت الطوالات، تاني كنت سيقت جففت من هيها هذاك الكراج، درت لا غير تجفيفه parce que نخرجوا من تما بزاف وما تحسش الزوج كي يدخل يكونوا رجليه مسخين ولا، قلت ما نسيق ما والو، نضرب لها غير جفاف خفيف و ça y est. déjà انا ما رانيش تما نخدم ولا راني جمع بالكري، كنت دايرة لهنايا، دايرة هذوك الصاله كنت دايرتها لهنايا، mais دروك كي عدلنا الحالة من هذا ال draps de sol كاع، يا راني دايرة لهنايا غير قاعدة خفيفة. المهم بلعتها باش ما يدخليش ليها الغبرة. تاني كنت صلحت الحوش.